الثاني هو ان كنشوفوا على مواقع التواصل الاجتماعي ان العنصر النسوي كيطلب انه يدخل الانخراط. اشنو كتقول لنا في هذه المناسبه؟ نستغلوا المناسبه انك جيتي تتبرع بالدم ونطرح لك بعض الاسئله اذا جات الخاطر. هو ما عنديش مشكل، انا ما عنديش مشكل انني نجاوب الجماهير، نوضح مجموعه المعطيات. مزيان ملي صدفه اننا نداولوا في هذا الملف. بالنسبه للعنصر النسوي اعتقد اول اخت اللي طلبت انخراط بغض النظر على هذا الشيء اللي منشور دابا في مواقع التواصل الاجتماعي، اول اخت طلبت انخراط هي الاخت ياسمين الحاج. هي اول وحده اتصلت بيا وقالت لي كتب راني باغي نحط انخراط وكذا. قلت لها ماشي مشكل، حنا نفتحوا باب الانخراط. ما كاين العنصر النسوي كاين الرجال. يعني ما عندكش مشكل في المساله؟ انا ما لا املك الحق انني يكون عندي مشكل ولا ما عنديش مشكل. هذا القانون الانخراط من حق الرجال ومن حق الاناث، وحنا ماذا بينا يكون العنصر النسوي يشتغل داخل المكتب ديال اللوسيكا ويعطي الاضافه، فلما لا؟ انا نشهد بان كاين النساء اللي احسن من بعض الرجال اللي ربما كيسيروا دابا. اذا هذا ما توعد انه يستحق انه يتجازى عليه. هذا حق ديال الاخوات ومرحبا بهم، نفتحوا باب الانخراط ومرحبا. كيفاش كتشوف الانخراط ديال العنصر النسوي؟ كيعطي شي اضافه؟ دابا الناس اعتقد الناس راه غالطه في هذه العمليه. الكره ما مقتصرش على الرجال، كاين فرق نسوي. كاين عندنا دابا مدربه امراه، وهذا الشيء ديال تدبير كره القدم هي لا جيستيون. ماشي حنا غنقولوا الاخت راه جايه باش تلعب ولا راه جايه دير لا جيستيون. راه شحال من نور اختار في المغرب في بلاد النساء اللي عطاو الشيء الختان في المقاولات ديالهم ونجحوا في الحياه ديالهم. اذا هذا راه ما كاينش. راه الاخت تجي دابا، انا لي اليقين بعض الاسماء اللي اقترحوا اللي باغيين يجيو، انا لي اليقين بانهم يعطوا الاضافه احسن من بعض الرجال اللي كاينين الان. هذا ناكد لكم، لان الناس ناجحه في حياتها، ناجحه في العمل الجمعوي ديالها، ناجحه في البيت ديالها. اذا لما لا ما تنجحش في الوثيقه؟ واخا كنشوفوا في مواقع التواصل الاجتماعي وكنشوفوا اراء ديال بعض المختصين في هذا المجال الرياضي كيقولوا ان نقطه الانخراط ان قانونيا ما خاصهاش تناقش في جمع عام غير عادي، وقانونيا طلب باش تفتحوا طلب ديال الانخراطات قانونيا غير قانونيه، لان ما تمش التصويت عليها علنا في جمع عام غير عادي. والنقطه بحد ذاتها غير قانونيه باش تشار لها في الجمع عام غير عادي. شنو كتقول السي فاتنه في هادشي؟ هو مزيان اللي جبتي هذه النقطه. وتندوي على الجمع العام فمرحبا. اولا انا نقدم الاعتذار لجميع الجماهير المغربيه عامه والجماهير الخريبيه خاصه. انا كنعتذر من خلالكم، نبغي نعتذر لهذيك الجماهير على ما آلت اليه الاوضاع، ولكن اخوكم مكره لا بطال. هذاك الوضع اللي كنت فيه انا شخصيا ندوي على راسي، هذوك الناس استفزونا بزاف، وكان خاص الدفاع يكون من جنس ديال باش هاجمونا الناس. لان اول كلمه قالت لي ملي الله بديت الافتتاح ديال الجلسه هي خاصك تستقل الحمار. اذا خصني نرد بطريقه ديال هذوك الناس، وهذا الشيء ثبت 3 المرات وكنجيو للجمعات العامه والناس كتعقل باش نكونوا واضحين. الاشكال ما كاينش مع فاسين عبد القيم. هذوك الناس اقترحوا عليا باش نكون انا رئيس، وقلت لهم لا. اقترحوا عليا باش نكمل الولايه ويشتغلوا معايا، وقلت لهم لا. ديال الاشكال راه ما كانش معايا، اشكال مع المنخرطين. هذه النقطه غنجاوبك عليها بتفصيل. الاشكال مع المنخرطين، هاد الاخوان كيقولوا بغينا المنخرطين، ولكن هما بغاو المنخرطين حتى الجمع العام العادي باش تيتصاوب المكتب. انا داك ملي غيتصاوب المكتب انا داك عادي تقبلوا المنخرطين، وغيجيو هاد المنخرطين الجداد يتسناو 4 سنين اخرى. هذا هو الناس اللي كانت كتطمح ليه. ماشي عيب، هاد وجهه نظراتي ماشي عيب، راه ماشي ما صحيحاش، ولكن الناس تكون عندها الجرأه وتقول ودي ما يدخلوش المنخرطين دابا حتى الجمع العام العادي. تكون عندهم الجرأه ويقول لك ودي ما تدخلوش تنصابوا المكتب. الاشكال اللي كاين هو الناس ما باغاش المنخرطين، وكتقول لهم راه فاسدين اللي ما باغاش المنخرطين. السؤال اللي طرحته الاخت، الجمع العام غير العادي عنده صلاحيات، الجمع العام العادي عنده صلاحيات. انخراط صلاحيه للجمع العام العادي،
الجمع العام غير العادي عنده صلاحيات مناقشه النقاط المستعجله. انا شخصيا في اطار التقديرات ديالي مع اعضاء المكتب هذه النقطه المنخرطين حطيناها في النقاط المستعجله، لان السيد حط في 2018 جينا للجمع العام والتحبس تاع خيشه، وجينا للجمع العام ديال الناس اللي كانت في الجلسه وما بغاش تسجل، وجينا اليوم. اذا تالي غنحطوا هاد الحوايج. عاده كان نتحمل نحن بعض المسؤوليه في التاخير ديال المنخرطين الاولين، لانه تحطت لنا واحد لا ليست كنعرفوا عندها توجه سياسي معين وعطلناه، ونتحمل المسؤوليه وعندنا القدره نقولوا هذا. جينا اليوم هاد النقطه المنخرطين دخلت في المستعجل. اذا هذا النقاش ديال قانوني ولا ماشي قانوني المتضرر يلجا للقضاء. حنا عيوضحوا لنا الناس واش باغي المنخرطين ولا ما باغينهمش. اللي ما باغيش المنخرطين يمشي يقيد دعوه، يمشي يدير طعن في الجامعه، ولكن باش تعطي المنخرطين جوج وجوه تقول لهم انا مع المنخرطين وانت ما باغيش المنخرطين، هذا هو اللي بغينا يوضح. انا كنقول لك النقطه قانونيه والمتضرر يمشي للقضاء. النقطه قانونيه وداخله في المستعجل ودفعناها، والناس انتم امامكم وحضرتوا الجمع، الجميع كيأكد بانه مع المنخرطين، هذا الشيء كامل كيتقال. اذا ملي جينا بدينا اللائحه بواحد خونوا لنا الاوراق. اذا المقترح ديال ان القرار ديال ان الناس تمشي تخلص باش ندعوا لجمع عام عادي انتخابي والناس عندها الحق تصوت وترشح، المتضرر يمشي للقضاء. كاين الجامعه، كاين المحكمه الاداريه، كاين المحكمه، يمشي يدير اللي بغا. ولكن انا كنقول هذا قرار صائب. نتمنى من الله ودير رساله لجميع المنخرطين. اولا انا باش نحيدوا هذا اللبس والمواطن ما يبقاش عنده، الجمهور الاخر ما يبقاش عنده هذا اللبس، وما يبقاش الناس يصطادونا في الماء العكر. انا ما باغي نصاوب مكتب، ما باغي نكون رئيس. انا كنقولها بالخلالكم الجميع الجمهور، انا ما عمرني غنكون رئيس وما عمرني غنكون في شي مكتب. دابا هادو اللي غيتصاوبوا ولا الجايين ولا انا كرة القدم المسؤوليات الجماعيه اللي عندي دابا ما نقدرش نوفق ما بين المسؤوليه الجماعيه وما بين كرة القدم، والا وحده ما غاديش تدبر مزيان وغادي تكون على حساب، خصوصا ان الكره خصك تكون حريص على مجموعه ديال الحوايج، وخصك تكون اجور، وخصك تكون حاضر، وخصك تمشي وتشوف المشاكل بسيطه. انا كنقول لكم الاخوان الجماهير جميعا انني ما غنترشح للرئاسه، ما غنترشح للمكتب، ما غنجري مع شي حد في شي مكتب، ما غنزكي شي مكتب. غنكون كأيها الناس كباقي المنخرطين. الا كان المشكل استقل دابا، ولكن الفراغ هو اللي ما بغيناش يكون. انا في اقرب من جمع عام غنديرو دابا يوجد التقدير المالي، غادي ندعو للجمع العام على اساس المحاسبه ديالنا في التقرير المالي والادبي، ونديرو جمع انتخابي اللي يطلع مكتب. نتمنى هذا المكتب تحكموا، يستافد من هذه الاكراهات ويستافد من هذه المشاكل على اساس يزيدوا الفريق القدام. وحنا راه باش نعاونوا روسيكا ماشي بالضروره تكون في المكتب، حنا مستعدين ان لي كونتاكت ديالنا وهاد شويه المعارف اللي عندنا وهاد العلاقات اللي عندنا راه غادي نعطيوهم لهذوك الناس ونزديوهم مع هذوك الناس ونريحوهم مع هذوك الناس وتمشي العمليه. وهذه راه مدينتنا وهذه راه فرقتنا. انا وعد خدته امام الله بانني لن ادع روسيكا لاي واحد بغى يستمصر فيها وبغى يخطف فيها، وبقيت وغنوفى بالوعد. يجيو الاخوان فمرحبا، يطلع مكتب ديمقراطي، يطلع بشكل ديمقراطي فمرحبا، احنا ما علينا الا نعاونوا. ومن هذه المناسبه انا كنتمنى والتمس من الجماهير ان المكتب اللي يجي تلتف حوله. هي راه ما غاديش نقولوا راه حنا داك الشيء اللي غنبغيوه هو اللي غيجي، ولكن الناس تدوز بالديمقراطيه ويكون مكتب اللي يحكموا الصالح العام. وخصنا نلتفوا كاملين نحاولوا، وخصنا كاملين نجريو معاه وكاملين نعاونوه، لانني كنقول لكم الاخوان خريبكا محتاجها كاع ولادها، وخريبكا عندها اكراهات كبيره خصنا كاملين نساهموا فيها من اجل التغلب على هذه الاكراهات. بعض المشاكل وبعض التصريبات ديال الهضره اللي كتقول بان كاين العجز ديال مليار و300، انا الاخوان الجمع العام قاري وانا امامكم وانا راه خريبكا وغنبقى في خريبكا. هذا الكلام كله كذوب، ما كاين منه حتى حاجه، ما كاينش تدبير سيء. غنجيو للجمع العام مستعدين المحاسبه ونجيو ونتصنتوا بعضياتنا ونريحوا، شريطه اننا نحتارموا بعضياتنا ونحتارموا الاراء ديال بعضياتنا، والجماهير لها الحق تحكم شكون
اللي دير الاختلالات كاين المحاكم، كاين لجان التقصي، كاين مجموعه ديال المصادر. اما باش نلقاو بوق من الابواق اللي اننا ما دخلناش معاه في بعض المسائل وكيديكلاري رسميا بانه كاين عز ديال مليار و300 والناس ما مخلصاش ولا يدوز يقلب في الفراقي. حنا اخر شهر ديال الصالير راه مخلص، واخر شهر ديال الكرا راه مخلص. الناس راه كتسال 6 اشهر و7 اشهر ديال الصاليرات وما شادينوش في المدن اللي ما عندهمش المشاكل. حنا كلشي خالص. كاين لي بريم سيناتير، كنقولها لي بريم سيناتير. بهذه المناسبه انا كنشكر الاخوان ديال السنه اللي فاتت واللي سناو هذه السنه وهما اللي ما واخدوش لي بريم سيناتير. الناس سالاو ومشاو من لوسيكا باقي كيتسالونا لي بريم سيناتير. الناس اللي معنا دابا باقي كيتسالوا بريم سيناتير الطونش الاخر ديال داك العام. اذا هذا هو اللي كاين. غنجيبو تقرير مالي، واي واحد كيشكك انا نتمنى الجمعيه يفرز لجنه ديال التقصي اللي تقلب ورانا، ما عندناش مشكل. ولكن الاشاعات اللي الغرض منها الاساءه لبعض الاشخاص كنسيئوا لوسيكا وكنشكوا في الذمه ديال لوسيكا وكنخليو اي لاعب يبعد على لوسيكا لانه كيقول راه كاين الكريديات وكاين المشاكل وهذا الشيء ما كاين منه حتى حاجه. المنحه حنا باقي ما شديناش ديال لوسيكا. اذا الوضع المالي انا كنقول غياب السيوله متفقين. اما هذا الشيء اللي كيقبلوا ليه الناس وبعض الابواق لاننا ما جاريناهمش في الحويجات ديالهم، انا كنقول لكم الواحد اللي قطعت على راسي راه باقي قاطع. راه والله ما نعطيو المال ديال لوسيكا لشي واحد بدون وجه حق. كاع ما يعيروا راسهم هذوك الابواق يبقاو داويين، يبقاو يغوتوا، يبقاو يكذبوا. ما عندناش مشكل. وغيجي الجمع عام وملي نحيد فاسيني غيحيد الصفه ديال نائب الرئيس. انا داك غنعطي مجموعه الحقائق لان دابا الصفه لوسيكا هي اللي كتطوبيني باش انني ما نقولش مجموعه ديال الحوايج.